الوقت شنو تغير في ذاك la CAN محمد، لو رجع بك الوقت 2006، حيت جاتك فرصة مهمة ديال la CAN وكاع المدربين المغاربة كيحلموا يديروا Coupe d'Afrique. لو رجعنا ما نمشيش. ما تمشيش؟ لا، ما نمشيش، mais جاوتني اوامر من الفوق، من الفوق بزاف. انك تمشي. نمشي، ونقول لك le terme، ما نمشيش ما نمشيش، mais je ne pouvais pas dire لا، كتدخل فيها البلاد، الوطنيه، drapeau et cetera. يقول لك ما كاينش اللي غادي يمشي، انت اللي غادي تمشي. j'étais dans l'obligation de partir. اما لا رجعت باللور quoi، لا ما نمشيش. si je ne prépare pas l'équipe كيف بغيت انا ومع اللي بغيت انا وتكون توليفة بعضياتهم وعايشين كما تيقول لك on forme la famille، علاش غنمشيو؟ شنو ما نمشيوش une compétition qui représente بلاد. بلاد راه ماشي حنا 11 ولا 30 اللي غاديين ولا 40 كاع، راه c'est 36 40 مليون ديال المغاربة que tu représentes. خصك tu dois les représenter dignement، sinon رجع بحالك. طبعا، وهذا النوع ديال ومن بعد كملنا، on a remis les pendules à l'heure، on était le deuxième pays africain اللي تكاليفينا لغانا، حيت كانت غانا هي ال pays organisateur.